ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ معاكم مصطفى من قناة صنفور جيم. عايزين مصطفى عايزين صنفور، هما الاتنين شبه بعض زي ما تحبوا قولوا ادخلوا. النهارده يا جماعه جبت لكم فيديو تحدي جديد روعه يا جماعه، انا متاكد انه هيعجبكم. بس قبل اي حاجه عايزك تصلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام، عايزك تذكر الله لا اله الا الله، عايزك قبل حاجه تعمل لايك وتدوس اشتراك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد يا شباب. وقبل ما نبدا الفيديو عايز افكرك ان احنا لو وصلنا 1000 مشترك في اقرب وقت يا شباب هنزل لكم الفيديو كامل بتاع تنزيل لعبة ماينكرافت بدون اي مصاريف يا شباب. قبل اي حاجة يلا يا شباب عايزين نجهز المعدات. يلا يا شباب هنحتاجه ممكن نحتاجه اكيد هنحتاجه. طبعا يا جماعة انا جهزت جولدن ابل. طبعا انت هتقولوا ايه المغامرة بتاعتنا يا شباب؟ ان احنا هننزل اطول قاع بحر في لعبة ماينكرافت. يا ترى ايه اللي هيحصل لما ننزل لاطول قاع بحر في ماينكرافت؟ يلا يا شباب يلا بينا. طبعا انا كنت متهيألي كان فينا قاع. يلا بينا بسم الله الرحمن الرحيم. يلا خش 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 خش. اوه يا شباب كسر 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 عشان كسر وخلاص. يا نهار ابيض جولدن ابل. يلا بينا يا شباب. يا رب الجولدن ابل يكفي. يا رب ادعموني بقى بلايك يا شباب، ادعموني انا بتعب في الفيديوهات دي جامد يا شباب. كذا مرة اقول لك حتى لو ما عجبتكش دوس لايك واشترك في القناة عشان اقدر احسن من ادائي. ايه ده؟ هو ايه اللي حصل؟ هو ايه اللي حصل؟ انا خرجت. ايه ده؟ ده جنون يا شباب. ايه ده؟ ازاي؟ طب انا عايز اموت. طيب اوه حد كان متوقع اللي كان هيحصل؟ اوه يا جدعان انا عايز اجرب تاني يلا بينا تاني يا شباب. نجهز معداتنا تاني يا شباب. اوه مفيش جولدن ابل. ايه هعمله دلوقتي يا ترى؟ طب لازم اكيد اتحول لكرييتيف عشان اقدر اجيب جولدن ابل لان استحالة يا شباب واتحدى اي حد ينزل قاع البحر بدون ما ياكل جولدن ابل يا شباب. انا اتحدى اي حد يا جماعة. هي التحدي هيكون صعب بس ما فيش حاجة مستحيلة. يلا يا جماعة. طبعا لو احنا مش هناكل جولدن ابل هناخد وقت طويل جدا عشان طبعا نفضل ناكل ولازم ناخد معانا كميات كبيرة من الاكل. يلا بينا يا شباب نجيب جولدن ابل المطور كمان. تعال نجرب البطيخ واحنا نازلين نحولها للسيرفايفل. يلا يا شباب. طبعا كنت عايز اغير شخصية ستيف دي بس عادي يعني مفيش حاجة. يلا بينا يا شباب. اوه ورجعنا مرة تانية في قاع البحر. ما بياكلش ليه ده؟ ما بياكلش بطيخ؟ عايز بطيخ؟ انزل يا عم مش هتنزل ليه؟ عدنا. ما بتاكلش ولا إيه يا جماعة؟ اوه بدأنا ننزل في العمق يا شباب. نبدأ ننزل بالراحة يا شباب عشان طبعا عارف ان كده. اوه
كده نحذر شوية، لازم نحذر. اوه يا شباب، اوه مش عارف اطلع. اوه سديتها. اوه اعمق حتة على وجه الارض، على وجه ماينكرافت يعني، بس ده على البحر. انا متهيألي انا عاوز هي دي تقريبا بيدروك. لا مش بيدروك، مش بيدروك. يلا تعالى نجرب نطلع كده، يلا بينا. ايه ده اسمه ده؟ انا بدأت أخاف. ايه ده يا جماعة؟ مش عارف اطلع، مش عارف اطلع والله بجد. ايه ده؟ اطلع. في حاجة بتزقني لورا. يا جماعة انا اول مرة اوصل للحتة دي، شايفين منظرها عامل ازاي؟ انا ما كنتش مصدق نفسي بجد ان انا كنت هقع. ايه ده؟ انا بتشافت. ايه ده؟ يا عم بتشافت يا جدعان، الحقوني يا جدعان. ثانية واحدة، انت ما عملتش لايك صح؟ لا ما عملتش لايك، صدقني انت ما عملتش لايك. ليه طيب ما عملتش لايك؟ روح دوس لايك، روح دوس لايك، نزل لايك عشان احبك. او الاشتراك، حد ينسى الاشتراك؟ يا انا فضلت اتكلم عن ايه ده؟ انا رحت فين؟ انا رحت فين يا جماعة؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده يا جماعة؟ ايه ده؟ حد شاف اللي انا شفته؟ وايه اللي حصل؟ وايه اللي حصل يا جماعة؟ انا خدت نفسي. لا لا مش تاني، مش تاني. اتحرك قدام، يلا بقى اتحرك قدام. وصلنا يا شباب وخلصنا التحدي، ابعد عني. اوه يا شباب انا حبيت المغامرة دي جامد جامد جامد، لدرجة اني عايز اجربها تاني. انت ايه رأيك؟ عايزك تكتب في الكومنتات ايه رأيك في اللي حصل النهاردة. ابعد عني، ابعد عني، ابعد عني، ابعد عني، ابعد عني، نتكلم عن الناس. ابعد عني، ابعد عني، ابعد عني ساحر شرير، ابعد. انا بقول لك يا شباب مش هتعرف تموتنا. لا مش هنزل تاني، مش عايز انزل، سيبني في حالي، سيبني في حالي يا عم انت. يا باي اجري يا باشا، لا ابعد عني، ابعد عني، ابعد عني، ابعد عني، ما انتكش حاجة، ابعد عني، ابعد عني، ابعد عني، ابعد عني. عملت فيا يلا يخرب بيتك يا ساحر يا مجنون، الله يخرب بيتك. موبايل تقريبا كان هيفصل شحن يا شباب. خلاص كده يا شباب، وكده وصلنا لنهاية الحلقة يا شباب. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنساش تعمل اللايك والاشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل جديد يا شباب. ماشي، ما تنساش بقى اللايك، وخلي بالك في طبعا زي ما انا قلت الاكتر واحد يعمل عدد من الكومنتات هيدخل سحب على حساب 22 مسك ببجي موبايل يا شباب. طبعا اللي عايز يشترك ياخد سكرين شوت لكل العدد الكومنتات، قصدي اللي هو يعني بيعملها وكده، وطبعا هندخله، لسه هنكتب الرقم الجروب لسه عقبال ما نظبط الشروط والاتفاقات اللي هتحصل بيننا وبين المتابعين. يلا يا شباب اشوفكم الحلقة الجاية.
باي.